السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفه ديال الطنجيه المراكشيه اللي كلشي كيحماق عليها. راكم عارفين العيد الكبير جاي، دونك اللحم تنبغيو نعرفوا نديروا شي طريقه جديده باش نقدروا ناكلوه، وهذه من بين الطرق اللي تصلح حتى للملج ديال العيد الكبير. الوصفه ديال الطنجيه غادي نحتاجوا الملج. انا هنايا عندي ملج ديال الكري، عندي هنايا كيلو ونص. بالنسبه للعطريه اللي غنحتاجو، عندنا الكمون بلدي حبوب، عندنا الزعفران حر، زعفران شعره، السمن الحار، راس ديال الثومه، وعندي هنا حامضه مصيه. بالنسبه للماء فغادي نحتاج كاس كبير، وزيت بلديه كما كتشوفوا كاس لاروما. الا كنتو اول مره كتشوفوا لي فيديو فما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الوصفات. اسهل طريقه باش كنصاوبوا اللحم راه هي الطريقه ديال الطنجيه، وكيجي لذيذ لدرجه راه تشم في اللحومه كامله، كلشي كيشم الريحه ديال الطنجيه وكيعرفوك بلي راك مصايب الطنجيه. بالنسبه لهاد الطريقه اللي غندير اليوم فهي الطريقه ديال الطنجيه ديال الكوكوط. بالنسبه للطنجيه اللي كتصايب في القلوشه ديال الطين فهي مختلفه غير في الكميه ديال الماء، راه نفس المقادير نفس كلشي، كتختلف غير الكميه ديال الماء. الطنجيه ديال القلوشه كتحتاج فقط نصف كاس ديال الماء، والطنجيه ديال الكوكوط كتحتاج كاس كامل ديال الماء، كاس كبير ديال الماء. هذا هو الاختلاف اللي كاين. على بركه الله نبداو طريقه التحضير. غناخذوا دوك الطريفات ديال اللحم، كنحطوهم في الكوكوط، كنضيفوا الحامض مصير. الحامض مصير حاولوا تحيدوا له داك العظيمات ما يبقاوش فيه. ما غاديش نحتاجوا الملحه لحقاش كاع هاد العطريه اللي كتكون كاع المكونات اللي كيكونوا في الطنجيه كيكونوا مالحين، ما غاديش نحتاجوا كاع نديروا الملحه. غنحطوا الراس ديال الثومه. بالنسبه للسمن فغادي ندير 2 معالق صغار. بالنسبه للزعفران الشعره فانا عندي هنا نص غرام كما كتشوف، فكندير لي غير بحال هكا زيدو. وبالنسبه هنا للكمون البلدي فدرت معلقه كبيره ونص. بالنسبه لهاد الكمون البلدي فغادي نفركوه باليدين، نفركوه غير بحال هكا باليدين. ريحته راه كتكون مجهده بالمقارنه مع الاخر. وغادي نضيفوا داك نصف كاس ديال الزيت، ماشي نصف كاس، كاس لاروب كما كتشوفوا. ومن بعد اخيرا غادي نزيد داك الكاس ديال الماء. وهي الطنجيه دابا خصها طيب، غادي نسدو عليها وغادي نديروها على عافيه مهيله لمده ديال ساعه ديال المكانه، وهي على عافيه مهيله جدا. تاكد على ان العافيه خصها تكون مهيله بزاف، بحال راه خاص بحال يكون طايب على الفاخر. غنزيروا عليه الكوكوط وغادي نحطوه على عافيه مهيله لمده ديال 45 دقيقه على الاقل، خصنا ساعه ديال المكانه. هاهي الطنجيه ديالي من بعد ما وجدات، راه الريحه كتطلع كتشهي، ما تصوروش، راه بحال الطنجيه اللي كتاخذوا من مراكش. ما تحتاجوش تمشيو لمراكش باش تاكلوا الطنجيه، كلوها في ديوركم، راه كتجي هائله. نتمنى تجربوها. وواحد الملاحظه نسيت ما قلتها لكمش، ما تنساوش طلعوا عليها مره فاش تفوت ساعه، طلعوا على الطنجيه ديالكم. الا كان اللحم مازال ما طابش مزيان فخليوها تزيد طيب، لان شي مرات اللحم تيكون قاصح، راكم عارفين هاد القضيه هادي. وبصحتكم وراحتكم نتمنوا تجربوا الوصفه، راه كتجي هائله. الا كنتو اول مره كتشوفوا لي فيديو فما تنساوش تشتركوا في القناه، تخليو لي الاعجاب ديالكم، لي لايك، تشجعوني بالتعاليق. تهلاو في راسكم.